الحمد لله، يعني هذا ثمار المجهودات الرياضيين وكل المدربين تاعهم، الاتحادات اللي هما اللي يقوموا بعمل كبير. هذا شرف لينا وشرف الجزائر، وان شاء الله اللي بقاو يكون دافع لهم حتى يزيدوا يحصدوا اكثر ميداليات ممكنه. بالتوفيق للجميع، 1 2 3 viva l'Algérie.